مين يصدق إن السمكة اللي قدامك اللي بالشكل اللطيف ده تكون الأكثر سمية في العالم وصاحبة ال13 شوكة سامة وجاهزة لاختراق قدمك لو مشيت عليها بالغلط. حرفيا سم السمكة مرعب ومدمر لخلايا الجسم بشكل غريب. تخيل إن حتى بعد ما تاخد المصل أحيانا بيتطلب الموضوع عملية جراحية لإنقاذ مكان الإصابة من التآكل بسبب السم اللي بيشبه المادة الحارقة للجلد. المشكلة إنك لو تشوفها مش هتقدر تميزها ما بين الصخور، يعني ممكن تدوس عليها من غير قصد وبمجرد لمسك ليها بيظهر من ظهرها 13 شوكة، كل واحدة منهم جاهزة لبخ السم داخل جسمك.